السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غنشارك معكم حنشات اللي كيجيو رائعين بزاف مقرمشين البنات. عرفتوا كون ما حيدت الصوت غتسمعوا التقرمشه ديالهم مع وليداتي كانوا كيغوتوا. حيدت الصوت عرفتوا البنات مقرمشين ورائعين بزاف. كنتمنىكم تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم وما تبخلوش عليا بال like و commentaire في القناة. و جربوا هاد المحينشات البنات غادي يعجبوكم. دابا مع اقتراب رمضان بنادم كيبغي يبدل. غادي نشارك معكم المقادير البنات. كيف كتشوفوا معايا هنايا عندي 3 الكيسان ديال ال force، بغيتي ديروا بزاف ديروا 4 الكيسان. عندي البنات 4 الكيسان كيف قلت لكم ديال ال force كنغربلهم. غادي نغربلوا الفرصة البنات ونزيدوا واحد بياض بيضة وخماره وحده. هذيك البيضة البنات غناخذوا غير البيض ديالها والصفر غنحتفظوا به باش ندهنوا به المحنشات ديالنا. غادي نعزلوا الصفر على البياض وغادي نحتفظوا به صافي. وغادي نعجنو بالماء بارد البنات ديال الروبيني، كنديروا الملحة وشوية ديال العسل ولا سنيده غير باش يتحمروا لينا، وواحد المعلقة ديال الخل. هنايا غادي نعجن كيف قلت لكم غير بالماء ديال الروبيني، حيت غادي ما فيهم لا خميره لا والو باش يجيو مقرمشين. معلقه ديال الخل اولا جوج باش يخليو لنا داك التقرمشه في المسمن. هاد المحنشات البنات كيجيو بحال صايبتهم بورقه البسطيله، ولكن هذيك غير عجينه المسمن. هنا درت المعلقة ديال السنيده باش يتحمروا لينا. صافي غادي نبدا نعجن البنات. هذا غير الماء ديال الروبيني ما دفيتو ما حتى شي حاجة كنعجن به صافي. غادي نستمر حتى كنجمع العجينة وغادي نغطيها بسلوفان، كندهنوها بشوية ديال الزيت وكنغطيوها نخليوها ترتاح، وكندوزو نوجدو الحشوه. هنايا البنات خديت الفلفله الوان وخديت بصله شلطتها، وهنايا عندي الكبده ديال الدجاج والصدر ديال الدجاج. غادي ندير ليهم الزيت البلدية وشوية ديال الملحة كيف كتشوفوا معايا، وشوية ديال البزار وشوية ديال الزيت الرومية البلدية، وغادي نديرهم فوق البوطه يتشحروا وشوية البزار. هاد التتبيله البنات كنديروها في الاول باش ما العطريه ما كنديروهاش في الاول باش ما تحرقش. صافي غادي نديرها البنات فوق البوطه نخليها تشحر، وداك البصله باش تدبال ما تقطعش لينا العجينة. صافي غادي نردهم فوق البوطه كيف قلت لكم تنشحروهم. صافي هنايا كنحك واحد جوج الجزرات اولا خيزو جوج خيزوات كنحكوهم، كنقطعوا الفلفله ديالنا على هذا الشكل هذا اللي كتشوفوا فيه. صافي كنخليهم على جانب تنشحروا هاد المكونات اللي درت في الاول. عاد كنبداو نزيدوا هاد الفلفله وخيزو كنشحروهم معاهم. عاد كنبداو نضيفوا العطريه، كيعطيونا واحد المذاق البنات اللي زوين بزاف. كنتمنىكم تجربوهم وما تبخلوش عليا بال like البنات، فضلا وليس امرا، غير باش الفيديو يطلع للناس اخرين. صافي كنديروا هاد المكونات عاد نبداو نضيفوا العطريه. هنايا البنات في العطريه درت معلقه ديال التحميره مع مراش، وغادي ندير معلقه صغيرة ديال خرقوم عرق، وشوية كيك ديال الكمون، ما تكثروش الكمون. صافي وغادي نشحر هاد المكونات كاملين ونخليهم يطيبوا. وكناخذ البنات الشعرية الصينية كنغليو الماء مزيان مزيان كيف كتشوفوا درت الماء كيغلي باش نكبوا على الشعرية الصينية باش يطيبها لينا داك الماء سخون. هنايا خليت هذوك المكونات كيطيبوا، وغادي نزيد مازال واحد شوية ديال الملحة. على حسابيت الذوق اللي كيبغي الملحة. هنايا البنات الشعرية الصينية غليت الماء وكبيتو عليها وغادي نخليها حتى طيب ليا. كندوز للمسمن ديالنا، كناخذ شوية ديال الزيت كنكبوا ليه عليه واحد نص معلقه ديال خميره الحلويات، هذا هو السر الورقة البنات، وباش يجيكم مقرمشين. هنايا العجينة ديالي من بعد ما ارتاحت والحشوه طيبتها البنات وخليتها تبرد مزيان مزيان باش ما تقطعش ليا العجينة، ضروري تبرد الحشوه صافي. وغادي نستمر البنات على هذا الشكل هذا، كنبقى نصايب هاد الكويرات صغيورين، ما تكبروهمش البنات، راه واخا مع الكاميرا كيبانوا لكم كبار ولكن راه صغيورين. كنبوقهم تبويقات صغيورين، كنحطوهم على جانب وكنستمر تنسالي هاد الكمية اللي عندي. صافي. هنايا من بعد ما ساليت غندهن لهم الوجه ديالهم بالزيت ونغطيهم بسلوفان ونخليهم. هنا الشعرية الصينية ديالي صفيتها من الماء وقطعتها شوية بالمقص باش ما تجينيش طويلة بزاف، وزدتها مع الحشوه وغادي نخليوها تبرد. صافي. كنزيدوها البنات واحد 3 القطع ولا 2 ديال الفخوماج ديال الساندويتش، كنخليهم كيعطينا واحد التعليكه اللي زوينة بزاف وكيبنن لينا الحشوه. صافي. غادي نخليها تبرد ليا، عاد نبداو نورقوا العجينة ديالنا ونبداو نعمرو. صافي. هنا البنات الحشوه ديالي بردات، زدت ليها واحد المعلقة ديال المعدنوس والقزبور. صافي. غادي نبدا نعمرو المحنشات ديالي، غنبدا نشكل فيهم كيف كتشوفوا. هنايا كناخذ الاولى اللي بديتها وكنطلقها على هذا الشكل هذا باستعانه على داك الخليط اللي درت فيه الخميره والزيت، كنطلقها مزيان مزيان وكنورقوها حتى كيبان لينا سطح العمل. غادي نستمر البنات بحال هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا معايا. كنسرحوها على شكل طولي. صافي. كنطلقوها البنات على هذا الشكل هذا، كنديروا الحشوه كنقادوها على شكل طولي حتى هي الحشوه، وكنبداو نلفو وكنرخيو يدينا وكندوروها على شكل حلزون كيف كتشوفوا معايا على هذا الشكل هذا، وكنديروهم في اللاطه اللي فرشت ليها ورق الطبخ كيف كتشوفوا كيجيو على هذا الشكل هذا. كندهنهم بصفار البيضة، كنرش عليهم شوية ديال البافو وكندخلهم الفران يطيبوا يتحمروا من جوج الجوانب كيف كتشوفوا البنات. هنايا تحمروا وطابوا وكيجيو على هذا الشكل هذا. كنتمنىكم تجربوهم ينالوا الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا بواحد ال like البنات و commentaire زوين في القناة للتحفيز، ونتلاقى بكم في فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساونيش البنات، ما تنساونيش من like، وبسلامه عليكم حتى الفيديو قادم ان شاء الله.